les enfants جيتكم درس جديد معايا اللي هو اسويت اريثميتيك. ان شاء الله اليوم باش تعرفوا على شنو هو اسويت اريثميتيك، وقتاش نقولوا اللي هذيك سويت سويت اريثميتيك، وقتاش نقولوا اللي هذيك ما هيش سويت اريثميتيك. ان شاء الله باش نتعرفوا كيفاش نحسبوا لو تيرم جينيرال بين سويت اريثميتيك وكيفاش نحسبوا لا سوم دي تيرم تاع سويت نتاعنا. داكوغ، دونك قبل ما نبداو ما تنساوش باش تعملوا ابوني، تحطوا لي جيم، تعملوا كومنتير مزيان كيفكم، ويلا نبداو. باهي، كيفاش نعرف اللي هذيك سويت اريثميتيك؟ نبداو باول بارتي. بارتي الاولى كيفاش نعرف اللي هذيك؟ اول حاجه نعرف اش معناها سويت اريثميتيك. باهي، باش نعملوا ان بيتيك ديفينيسيون. une suite UN، ديما نستخدم UN، une suite UN est dite arithmétique. Il est arithmétique si pour tout n entier naturel. اش معنى entier naturel؟ معناها n تسوى عدد entier naturel appartient à n، معناها عدد بوزيتيف يكونوا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 1000 entier naturel. on a لازم تكون ال un plus 1 égale un plus r. ال r هذا يسمى raison de cette suite. هو الريزون نتاع السويت نتاعنا. داكوغ، دونك باش نقول هذه ال ان نتاعي هي سويت اريثميتيك، كيبدا عندنا ال ان بلس 1 ايكال ان بلس ار. داكوغ، اني باش نبين اللي هذيك سويت اريثميتيك pour vérifier qu'une suite est arithmétique. باش نبين اللي سويت هكيا arithmétique. on calcule, il suffit de calculer, on calcule un plus 1 moins un. juste باش نبين اللي هذيك سويت arithmétique ولا نكالكولي un plus 1 moins un. كي لقيتها في الاخر تسوى r عدد كونستانت راهو هذيك arithmétique. كي لقيتها حاجه كي ديبون دو ان، مثلا لقيتها ان بلس 1 ان كاري موان 2 ان كاري بلس 3، راهي هذيك ني با اون سويت اريثميتيك. اكزامبل، نعطيك اكزامبل باش تفهموا بيه اكثر. باهي، ندير اكزامبل. اول اكزامبل هو كيبدا عندي مثلا ان ايكال 3n moins 2. باش نبين اللي سويت هذه اريثميتيك ولا شنو نعمل un plus 1 moins un. اش معنى un plus 1 moins un؟ شنجي لهني عندي هني عندي un ايكال 3n moins 2، هذه اللي عطيها لك، هذه سويت دو ديبار. اني شنجي لنا قال لك n plus 1، معنى شنجي نعوض ال n بال n plus 1. مفهوم؟ دونك 3 fois n plus 1 moins 2 moins un، معناها نجي نعاود نكتب ال un moins 3 زن مسبوقة بعلامة إلا مع 2 تولي. مفهوم ولا؟ دونك إيكال كوا؟ دونك ننشرو 3 زن plus 3 fois 2 6 moins 2 moins 3 زن plus 2. عنا 3 زن moins 3 زن نشطبوهم، moins 2 plus 2 نشطبوهم، قعدت لي 6. 6 هو c'est une constante، هذا الريزون تاعنا هو constante، مادام هو constante donc ال n تاعنا est une suite arithmétique. alors un est une، نقولوا لها هيك est une suite arithmétique de raison شنو r égale 6. d'accord. ben نعطيكم une autre exemple كيبدا عندي l'exemple الثاني un égale
ان كاري موان 1. باش نبين اللي هي اريثميتيك ولاش نجي نعمل تقول لي انت صحيت نحسب لي ان بلس 1 موان ان ان بلس 1 موان ان باهي باش نعوض الان بالان بلس 1 دونك ان بلس 1 au carré moins 1 moins شنو نرجع فونكسيون هذه او ان اللي هي ان au carré بلس 1 خاطر مسبوقه بالموا نعوض العلامات داخل الاقواس دونك ايغال n au carré n plus 1 produit marquable n carré plus 2n plus 1 au carré moins 1 moins n au carré plus 1 نجي نحسب n au carré plus 2n plus 1 moins 1 moins n au carré plus 1 لهنا عندي n au carré moins n au carré يتشطبوا 1 moins 1 يتشطبوا اش قعد لي في الاخر قعدت لي 2n plus 1 عندي نلقى اللي النتيجة متاعي حاجة كي ديبون دو ان فيها ان دونك شقلنا ني با اون دونك الاو ان متاعي ماهيش سويت اريثميتيك الوغ نجي نقول الوغ او ان ني با اون سويت اريثميتيك مفهومة باهي توا باش نتعداو للبارتي 2 ان شاء الله باش تكون في فيديو اللي من بعد خاطر حسيتني اني طولت عليكم وعاودوا شوفوا قداش من مره اعملوا دي زيكزامبل لوجوا شوفوا لي زيكزامبل في الانترنت تلقى كل شيء راه ما تعملش على الاستاذ ما عمرك ما تعمل على الاستاذ هو دوره ان هو يحط لك القواعد نتاعك يعطيك شويه اكزرسيس وكهو انت دور عليه الدور اللي انت لازم تقوم به انت لازم تبحث تلوج باش تنجم تقدم راهو لازم تلوج ولازم ديما تفركس ولازم تعمل مجهود ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو تعملوا سبسكرايب تحطوا كومنتير مزيان كيفكم وباي باي.